السلام عليكم. في هاد لا فيديو نديرو اخر مقطع من الفصل الاول. قبل ما نبداو ما تنسوش ديروا الاشتراك وتفعلوا الجرس وباش تبداو توصلوا بكل جديد. Elle énumérait les insultes qu'elle avait reçues، يعني بدات كتحسب لينا في المعيور اللي استقبلات ولا اللي سمعات. les épithètes dont on l'avait gratifié، وكاع النعوتات اللي نعتوها بها. recommencer intarissablement le panégyrique de ses ancêtres qui par la même occasion se trouvaient offensés، يعني بدات بتعصب زعما كتمدح لينا في الجذور ديالها، الاصول ديالها اللي تاهما تهانوا وتسبوا من طرف رحمه. Mon père rassasié but une gorge d'eau، يعني الاب ديالي شبع وشرب واحد الجغيمه ديال الماء. s'essuya la bouche، مسح فمو. tira à lui un coussin pour s'accouder et demanda، يعني جر واحد الوساده باش يتكا وهو يقول avec qui t'es-tu encore disputé، قال لي مع من دحسي عاوتاني، يعني لالا زبيده راه مولفه كدحس كضرب مع الجيران. la phrase sur ma mère un effet magique، يعني هاد الجمله هادي دارت واحد اللمسه سحريه على ماما. elle cessa de pleurer، يعني حبسات من البكا، سمعاتو هضر صافي وهي تحبس. releva la tête et avec une explosion de fureur s'adressa à mon père، يعني هزات راسها وهي تنفجر بغضب شديد في وجه الاب ديالي. mais avec la gueuse du premier étage، ولكن مع ديك الحلوفه اللي كاينه في البرومي ايطاج، الايطاج زعما لالا رحمه. la femme du fabricant de charrette، ديك مرت داك الصانع ديال المحاريت. ces dégoûtantes créatures essuyaient mon linge propre avec ces guenilles qui sentent les tables، يعني ديك اللي كتجيب ليا شمئزاز اللي وسخات ليا النشر ديالي اللي زعما نقي بزعما حوايجها الموسخين اللي فيهم ريحه الاسطابل، ريحه الزريبه. elle ne se lave jamais d'ordinaire، ما كتغسلش ديما. elle garde ses vêtements 3 mois، هي كتلبس حوايج وزعما 3 شهور وهي لابساهم ما كتبدلهمش. mais pour provoquer une querelle، ولكن باش تجبدني زعما تجبد معايا الصداع والمضاربه. elle choisit le lundi، اختارت النهار الاثنين. mon jour de lessive، يعني النهار ديالي زعما النهار ديال التصبين، زعما النوبه ديالي في التصبين. pour sortir des ions، باش وخرجات زعما هاد الشراود ديالها. tu connais ma patience، راك عارف الصبر ديالي. je cherche toujours à planer les difficultés، كنحاول ديما نتجنب دوك الصعوبات زعما دوك المشاكل والصداعات، ولكن زعما لاله رحمه ما خلاتنيش حيتاش زعما صبنات في النهار ديالي، زعما النهار فين خاصني نصبن انا. je ne me départis jamais de ma courtoisie coutumière، قالت لي انا كنحاول ديما ما نخرجش على سميتو على اللبقه المعتاد، على اللبقه ديالي المعتاده. je tiens cela de ma famille، انا هادشي خديته من عائلتي. nous sommes tous polis، حنا كلنا في العائله مؤدبين. les gens qui nous provoquent par des paroles grossières perdent leur temps، يعني كاع دوك الناس اللي تيتجرؤوا ويعايرونا ويسبونا بهضره خايبه وزعما سميتو غير زعما هي تيخسروا في وقتهم، زعما غير تيضيعوا في وقتهم. nous savons conserver notre calme، احنا راه عارفين وتنحاولوا زعما عارفين كيفاش نبقاو مهدئين. et garder notre dignité، ونبقاو محافظين على اللبقه ديالنا وزعما الدين ديالنا ونبقاو مؤدبين. elle a fallu cette pouilleuse، ولكن هاد المقمله هادي وبقات ساكته ما كملاتش الهضره. la voix de رحمه troua la nuit، يعني الصوت ديال رحمه زلزل الليل حيتاش سمعاتها قالت ليها المقمله. pouilleuse moi، انا مقمله. entendez-vous peuple des musulmans، سمعوا يا المسلمين كتقول لي نتيا مقمله. la journée ne lui a pas suffi، يعني النهار كامل ما كفاهاش، نهار كامل وهي كتعاير ما كفاهاش. les hommes sont maintenant dans la maison، ils pourront
témoigner devant Dieu qui de nous doit dépasser les limites دي convenance. يعني اليوم دابا هما الرجال زعما في ديورهم هما اللي غيقدروا يقولوا لنا شكون فينا اللي تجاوزات الحدود ديالها. Ce qui se passe après ne peut être décrit par des mots. يعني هادشي اللي وقع من بعد ما يمكنش يتوصف غير بالكلمات. Ce furent d'abord des cris aigus et prolongés, des vociférations, des sons sans suite et sans signification. يعني بقاو تيغوتوا زعما واحد الصراخ اللي هو حاد بزاف، زعما واحد الصداع واحد الصراخ اللي حاد بزاف بدون نهاية وغير مفهوم. Chacune des antagonistes penchée hors de sa fenêtre. يعني كل وحدة من هادو اللي مخاصمين زعما كل وحدة في الشرجم ديالها. antagoniste هما جوج مخاصمين كيتسموا antagoniste. هنا عندنا لي زونتاغونيست هما لاله زبيده ورحمه. gesticuler dans le vide كل وحده كتحرك وكتغوت في الخوا. cracher des injures que personne ne comprend كل وحده كتعاير وكتسب مهم بشي معيور زعما حتى واحد ما كيفهموش. s'arracher des cheveux les cheveux كل وحده كتنتف شعرها، راه كل وحده في الشرجم ديالها كل وحده كتسب من الشرجم وكل وحده كتنتف شعرها. posséder du démon de la danse بحال شدهم شي جن ديال زعما الرقص، حيتاش كيتحركوا في شكال وسميتو بحال تيشطحوا. elle faisait d'étranges contorsions يعني وبقاو تيديروا شي حركات غير مفهومه. Voisins et voisines sortirent de leur chambre et mêlèrent leurs cris aux cris des furies. يعني الجيران والجارات كلشي خرج من البيت ديالو زعما تيغوتوا على هادو اللي دحسوا، وهاد الصراخ ديال هادو مع الصراخ مخلط مع الغوات ديال هادو اللي زعما مخلط مع الغوات ديال هاد الجنيات هادو اللي مخاصمين زعما لاله زبيده ورحمه. les hommes de leur voix grave يعني الرجال بالصوت ديالهم الخاشن. les exhortaient au calme كيحاولوا يكالميوهم. insister pour qu'elle modeste solennellement Satan وكيقول لهم زعما نعلو الشيطان نقولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. mais si sage conseil les exister davantage ولكن هاد النصائح الحكيمه زعما غير كيزيدوا يجعروهم وتيبداو يتعايروا ويتخاصموا. لو bruit devint intolérable زعما تصدع ولا غير محتمل. c'était une tempête بحال شي عاصفه. un tremblement de terre بحال شي زلزال. le déchaînement des forces obscures بحال شي قوى زعما شي قوى ما باينينش، شي قوى ما بايناش زعما بدات كتحرر. l'écroulement du monde زعما الانهيار ديال العالم. je n'en pouvais plus ما بقيتش قادر. mes oreilles étaient au supplice يعني ودنيا ما بقاوش قادرين يسمعوا هاد الصداع زعما ولاو كيتوسلوا. mon cœur dans ma poitrine heurtait avec force les parois de sa cage يعني والقلب ديالي وسط الصدر ديالي بدا كيضرب بواحد القوه وسط القفص الصدري. les sanglots m'étouffèrent يعني تخنقت زعما بالبكا. et j'ai crawlé au pied de ma mère ou sans connaissance وانا نشد في رجلين زعما ماما بلا ما نحس. احنا سالنا الشابيتر الاولى، نتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تدعموا لاشين بلي لايك وبلي كومونتير. الله يعاونكم.